الله الاخوان، والله العظيم الا وصلنا لواحد العصر اللي خطير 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 خطير. تخيلي معايا اختي، انت كاخت ديالي، اختي في الاسلام، لذلك واحد النهار قررتي تصويري تصويره عادية، لحتي واحد التصويره، صورتي راسك واحد التصويره اللي هي بشكل عادي جدا، وكذلك مشيتي لابليكاسيونات، مشيتي للتطبيقات، مشيتي تعدلي فيها، بانت لك ديك التصويره ماشي حتى اللي هي بانت لك التصويره ماشي حتى اللي هي الصورة اللي ما كتبينش بانك انت جميلة والمناطق الحساسة ديالك ماشي حتى اللي هي. داكشي علاش حاولتي مشيتي درتي دخلتي l'application، دخلتي ال Play Store ودخلتي مشيتي كتيليشارجي الابليكاسيونات اللي كتقوم بهذه المهمه، ومشيتي كتابلودي، مشيتي كتدخلي تصاورك في هذوك الابليكاسيونات، لانك في هذه الحالة ارتكبتي واحد من اكبر الاخطاء اللي درتي في حياتك، لان دوك التصاور لانك لحناها في ال dark web، وكذلك كتباع ديك التصويره ديالك بالالاف الدولارات. كذلك الامير راغب نشر البارح واحد التصويره، نشر البارح واحد الفيديو اللي كيشرح فيه هذا الشيء اللي كيوقع حاليا، كذلك كيجيو بزاف ديال الضحايا اللي وقع عليهم هذا المشكل، خصوصا الدريات، الدراري لا، خصوصا الدريات بالاخص. تبعوا معايا الفيديو الله يجازيكم بخير، لان امير راغب جاو بزاف مجموعة ديال الدريات كيشرحوا له بانه وقعوا ليه مشاكل، ما وقعوا ليه مشاكل، كيتنشروا التصاور ديالهم بواحد الطريقة، مثلا كتكون هي لابسه حوايجها ولقات التصاور ديالها محيدين حوايجها. للاسف الشديد هي صراحة الله ما دارش داكشي، ولكن دوك الابليكاسيونات هما اللي غير ما عرفتش. امير راغب دخل قام بديك الخدمة، مشى كيشوف ديك البلايص، مشى شاف دوك الملفات، وكذلك كمجموعة ديال التصاور صراحة الله اللي مخله للحياء، شاف واحد الحوايج اللي صراحة الله تصدم هو شخصيا وهو شي بينا من ال public. بعد ما سول صديق ديالو قال له بغيت نبارطاجي هاد التصاور مع ال public، قال له لا ما خصكش، لانه غيطيح في مشاكل اللي كبار، وكذلك غادي مجموعة ديال الدراري غيمشي يقلبوا عليهم وغيطيحوا في مشاكل كبار لهادو. وقال لك كاين واحد السهولة كبيرة اللي غادي كاين واحد السهولة توصل دوك التصاور. لذلك اختي خويا كذلك الدراري كذلك ردوا البال الله يجازيكم بخير، لان هادشي اللي كتقوموا به راه عادي جدا، داك الزين اللي عطاك الله راه هو اللي كاين، وما عمرك تصنع، ما عمرك تصنع. الا تصنعتي، الا زدتي واحد التصنع اللي هو كبير، راه كيوقعوا لك غير مشاكل. داكشي علاش تقبلي بداكشي اللي عطاك الله سبحانه وتعالى، وما تحاوليش تصنعي، داكشي اللي عطاك الله سبحانه وتعالى هو اللي فيك. انا دابا وقع لك مشاكل، مثلا انت كتكوني عايشه حياتك حياة مستقلة عادي جدا مع عائلة ديالك، فرحانة ناشطة الى اخره، كيوقع واحد problème مثلا بحال هذا، تبارطاجي ديك التصويره ديالك مع نطاق واسع مع الناس كذلك الى اخره، وكذلك تبارطاجات مع الناس عباد الله، مع الاصدقاء ديالك، مع العائلة ديالك، مع المحيط ديالك، مع entourage اللي عايشه فيه انت. كيفاش غادي تكون رده الفعل ديالك؟ كيفاش غادي تكون؟ اخي انت ما تكونش النية ديالك بانك انت بارطاجيتي ديك التصويره، ولكن هذوك الابليكاسيونات وهذوك الهاكرز هما اللي قاموا بديك الخدمة. داكشي علاش ردوا البال الله يجازيكم بخير، ولا خوفا على تلك المحجبه والمنقبه صراحة الله، هذوك هما صراحة الله. علاش ما تكوني مثلا بحاله مستحيه واخلاقيا وانسانيا، وكتكون هي حامية راسها حامية بشكل كبير جدا. داكشي علاش ما تكوني مثلا بحال هذا هو الهدف، هذا هو الوقت المناسب اللي كنشوفوا سبحان الله العظيم. هذه هي من اهم الايجابيات ديال النقاب، لان كيحمي النساء، كيحمي المراة، كيحمي ما هو ما تتميز المراة. اهم ما تتميز المراة هو الحياء، فاش كيمشي لك الحياء مشى لك كلشي. وكنتمناو خير اخوتي خواتاتي، صراحة الله هادشي كنشوفو راه صعيب صعيب صعيب. تنظلوا الاخوان، نقولوا لكم الله يرحم لكم الوالدين، ما تيليشارجوش les applications اللي ما كتعرفوش. الله يجازيكم بخير، ردوا البال، بقاو تيليشارجيو غير اللي كان، وتانستاليو غير اللي كان، وتخدموا غير باللي كان. Application تشوف مباريات كرة القدم، هاد التخربيق هذا، les applications ديال تغيير الصور، تنظلوا نحضروا من هادشي، انه اللي بغى يتيليشارجي يعرف منين كيتيليشارجي، تيليشارجي من ال App Store ولا ال Play Store، يعرف اش كيدير. حضرنا لكم عديد المرات انه الا بغيتي تكري دار، الا بغيتي دير رد البال. شوف الاخوان، فضيحة طامة كبرى واقعه دابا، بداو تيجيونا دريات، وانا نوريكم، ماشي غنوريكم، ما عندي ما نوريكم هاد المصيبه، ما عندي ما نوري فيها، حيت هاد الشيء الا جيت نوريه عاد غادي يخلق الضجة، عاد كلشي غيقلب عليه، عاد كلشي غيبغي يتفرج فيه. سمعوني يا الدريات، كنهضر على الدريات وحتى الرجال هاني جايكم، سمعوني. كاين دابا واحد deux comptes فيهم les gigas، شوف les gigas les vidéos، les gigas ديال التصاور الدريات في السناب شات. شوف جاونا دريات تتقول لك انا تنصور في السناب شات عريانه، كنتخلوى مع راسي، مصوره راسي في السناب شات، حاطه داكشي في السناب شات، لقات راسها في هاد.